شنو كنقصدو بطاقة المكان أو طاقة الدار؟ طاقة الدار هي ببساطة الإحساس اللي كتخليه الدار فينا، يعني كيفاش كنحسو وحنا في الدار. هاد الإحساس اللي كنحسو به وحنا في الدار كيبان في ثلاثة ديال الحوايج. أول حاجة كيبان على الجسد ديالنا، كاينة الدار اللي كتخلي الجسم يرتاح، الكتاف خفاف، تنفس بسهولة، الجسم ديالك كيهدى. وكاينة الدار اللي كتخلي الجسم مشدود مشكرف، راسك ثقيل، كيجيك العيا بلا مجهود، باقي ما درتي حتى شي حاجة كتحس براسك باغي تخرج من الدار. ثاني حاجة على العقل، الدار يا إما كتساعدك تركز وتكون هادئ، يا إما كتدخلك في حالة من التشتت والعصبية والفوضى والصداع، يعني كتخلي عقلك في توتر. ثالث تأثير كيكون على النفسية والمشاعر، كاين الدار اللي كتخليك تحس بالأمان، وكاين دار اللي كتخليك مقلق باغي تبقى غير بوحدك. هذا الشيء كيرجع للمشاعر اللي كتعاش في ديك الدار يوميا.